زي عملية صغيرة كده، بتألم ألم شديد، مش بعرف انام. لو حد مر بتجربة زي دي يا ريت يقولي. يا صباح الخير عليكم يا حبوباتي، عاملين ايه؟ وحشتوني وحشني اصور معاكم الفلوجات، ولكن مريت بظروف الحمد لله، يعني هتعرفوا في الفيديو ده ان شاء الله. بس فالمهم انتوا عاملين ايه؟ طمنوني عليكم. كنت بشارك معاكم بقى الفطار اليوم ده قبل بالظبط اليوم اللي تعبت فيه بالظبط. فالحمد لله يا رب، الحمد لله على كل حال. المهم بقيت صحيه اهو يا جماعه، بقيت صحيه وباكل جرانولا، يعني ادعولي بقى ادعولي. المهم يا جماعه ان انا معرفش ليه حسيت ان انا عايزه اشارك معاكم الحاجات اللي بمر بيها وانا بصور للابليكيشنز التانية. ف وريتكم كده ان انا بجيب ده يمين وده شمال وبحاول اظبط الزاويه بكل الطرق يعني. المهم بس وعملت لي بقى قهوتي وروقت على حالي. يا صباح الخير عليكم يا حبوباتي، وحشتوني كتير كتير. عاملين ايه؟ في الحقيقة ان انا كنت غايبة عنكم لان كنت تعبانة فجأة، ضرسي قام عليا وتعبت ورحت للدكتور، وبعدين اضطريت ان انا اخلع ضرسي، ولكن كان في مشكلة ان هو وارم جدا جدا جدا، وكان لازم استنى بعد ما اخلص المضاد الحيوي ان انا يعني اقدر اروح تاني والضرس يتخلع. بس الفكرة بقى ان الضرس ده كان فيه حشو قبل كده قديم، والحشو وقع، واللي متبقي دلوقتي الجذور، فكان لازم يتعمل فيه زي عملية صغيرة كده. دكتور يفتح ويطلع كل جدر لوحده، وبعد كده خدت 3 غرز. فالحمد لله، الحمد لله يا رب، الحمد لله انها جت على قد كده. عشت ويك اند غريب جدا، الم رهيب بجد. المسكن كان بيشتغل 3 ساعات بس، وافضل 5 ساعات عشان اخد الجرعه التانية. بتألم الم شديد، مش بعرف انام. فبجد يا جماعه احنا في نعم، احنا في نعم حرفيا. انتوا لو تشوفوا الجذور هي صغننه، انتوا اكيد عارفينها، صغننه جدا جدا جدا، بس سبحان الله تخلي الشخص ما يعرفش ينام. يعني حاجة قد كده متخلي الشخص مش عارف ينام، مش عارف يعيش حياته الطبيعية العادية، مش عارف يعمل اي حاجة. فبجد بجد الحمد لله، احمدوا ربنا على نعمة اليوم العادي. الحمد لله احنا بننام من غير ما نتألم، من غير. بتنامي في بيتك، يعني انت بتنامي في بيتك مهما كان. انا عارفة ان البيت ومسؤولياته وكل الحاجات دي صعبة وحقيقي مجهدة جدا، بس دي نعم. انت في نعم، كون انك قادرة تقومي تعمليها انت منعمة حرفيا يعني. بس فالحمد لله يا رب، الحمد لله على النعم، والحمد لله على نعمة اليوم العادي. وانا دلوقتي الحمد لله بقيت احسن كتير. طبعا خدت وقت ان انا اعرف افوق من تاني. لسه بكمل باقي الادوية والمضمضة بقى والحاجات دي، والحمد لله يعني دلوقتي ممكن اكون باخد مسكن 1 في اليوم، فالحمد لله ده كده تحسن كبير قوي. بس كده المهم ان دلوقتي بما ان انا حاسه ان انا الحمد لله احسن، فعايزه اظبط موضوع الشتوي والصيفي. بصوا الجو الحمد لله دلوقتي بدأ يحلو كتير كتير عن الاول، فحاسه ان انا مش عايزه الجو بقى الشتوي انزله كله والصيفي كله وارتب ده في الشنط واحط ده في الدولاب. يعني بجد الموضوع ده بالنسبه لي ببقى شايله همه. فقررت قلت لا ان شاء الله هبتدي كل يوم اخد غسله صيفي وغسله شتوي عشان اسهل على نفسي شويه. فهعمل كده وهشارك معاكم التجربه دي، لان اعتقد انها هتسهل علينا كتير جدا جدا جدا. ان انت كل يوم تاخدي غسله شتوي، تغسليها، تنضفيها، تكويها لو هي محتاجه مكوى، وتحطيها في الدولاب وتحطيها في الدولاب مكان حاجه تاني صيفي، وتحطي الصيفي ده في شنطه بس. وتفضلي تعملي كده، هتلاقي يعني اي ثينك ان انا حاسباها ان ممكن مثلا الشتوي ياخد معايا اسبوع ونص بس بروقان. ولو في بقى جواكت عايزه تروح الدراي كلين، لو في مثلا بطاطين عايزه توديها الدراي كلين، الحاجات دي كلها وديها واحده واحده. تلاقي ان انت قدامك لسه وقت، لسه الجو ما بقاش برد قوي. يعني اعتقد الجو لطيف جدا دلوقتي، بنلبس حاجات يا اما صيفي يا اما خريفي يعني. بس وكمان انا وديت السجاد، يعني خلصته كله الاسبوع اللي فات. يعني كان بيجيب لي سجاده واديله سجاده وهكذا.
فبرضو ما حسيتش بيهم خالص، ولا حسيت ان انا فجأة فضيت البيت ووديت السجاجيد، لا خالص. انا وديت واحدة واحدة، كان بيجيب لي حاجة بديله حاجة، بيديني حاجة بديله حاجة. فهبتدي اعمل كده برضو ان شاء الله في البطاطين وفي الجواكت وبس. طمنوني عليكم، انتوا عاملين ايه؟ وحشتوني، وحشني اصور، وحشني اتكلم معاكم كل حاجه. يعني بصوا التفاصيل دي طلعت بجد بتوحشني برضو، يعني ان الواحد قادر كده يتكلم. يا بجد دي نعمه كبيره قوي ان انت قادره تتكلمي كده. بس الحمد لله عدت على خير. وقبل ما ادخل على الغسيل هشرب القهوه، وهجيب كده كام تمرايه جنبها وبس. بس بحس كده ان انا في الشتاء كل ما الجو بيبتدي ان هو يحلو كده ويبقى برد، بحس ان انا محتاجة اكتر مشروبات. فان شاء الله نبقى ننزل نجيب بقى مشروبات كده مع بعض، واقول لكم رأيي بقى في كل المشروبات الموجودة، لان الشتاء بالنسبة لي تجارب مشروبات وبس يعني. بس المهم بقى هنا يا حبوباتي، كنت بجهز الغسله اللي انا هغسلها. بعرف ازاي؟ بعرف من معيار طبق الغسيل. والله يعني ده اللي بعرفه منه. المهم، ودي جواكت هوديها الدراي كلين، وحطيت بقى الغسله. المهم ان اليومين دول بستخدم جل كده جديد لغسيل الهدوم. بصوا، هو مكتوب عليه ان هو مصري، بس مش عارف، انا حقيقي مش عارف، بس هو حلو وريحته حلوه. فقولوا لي في الكومنتات هو فعلا مصري ولا ايه. المهم يا جماعه، وده بقى الايه الصيفي. كنت نشره غسيل، فقررت ان انا بقى ارتبهم وانضفهم واشوف اللي عايزين يروحوا للمكوى وهكذا، لان مكوتي بايظه. بس كده. المهم ان انا بحاول اشارك معاكم الفتره دي الحاجات اللي انا بعملها مع نفسي، يعني الحاجات اللي بتهون عليا وبتسهل عليا كل مستلزمات بقى البيت، من تنظيف وغسيل وترتيب ادراج وترتيب دواليب وصيفي وشتوي وكل المناسبات دي، لان انت هيفضل عندك المناسبات دي على طول ومعاكي، فانت لازم تحطي الحته دي في دماغك. فربنا يعيننا يا رب. بقى عندي حاجتين عايزه اصلحهم. المكوه دي هي فيليبس، ولكن هي فجاه بقى بتسرب ميه ومش بتسخن، يعني هي مش بتسخن. فلو حد مر بتجربه زي دي يا ريت يقول لي. تاني حاجه المكنسه دي بلاك اند ديكر، تحفه يا جماعه، تحفه بجد بكل المقاييس. ولكن الفكره بالنسبه لي فيها ان انا ابني وقعها، ففي سلك منهم، لو شايفين الجزء اللي تحت ده، في سلك منهم اتقطع. فالسلك لما اتقطع هي اي ثينك بس بتشحن، والجزء اللي هو بيتشال لوحده ده اللي هو ده اوريدي شغال ماشي تمام، بس الكبيره دي اللي هي المكنسه نفسها مش شغاله. لو حد مر بالتجربه دي يا ريت يقول لي ويطمني ان الموضوع سهل وبسيط. وكمان لو تعرفوا حد فاكتبوا لي في الكومنت يعني وساعدوني، لان الموضوع ده مأزمني ومضايقني جدا جدا. لو انتي وصلتي لحد هنا متنسوش ان انتوا تدعموني باللايك والشير والكومنت. يعني قد ايه الكومنتات بتاعتكم بتفرق معايا قوي وبتشجعني اعمل فيديوهات كتير. فما تنسوش يعني، متفرجوش وتجروا كده، لا لا لا، شجعوني عشان هتلاقوا ان انا بنزل فيديوهات اكتر وبشارككم حاجات اكتر واكتر. المهم دلوقتي انا هعمل ان شاء الله الغدا، وهعمل حاجه كده على السريع، يعني فراخ بصوص ورز وكده. ولكن انا كمان هجهز حاجات للوصفه الجديده، هصورها ان شاء الله وانزلها على الابليكيشنز التانية، فتابعوني هناك. عشان بصوا الوصفه اللي جايه دي خطيره خطيره، محدش بجد جربها او دقها الا لما قال لي ايه ده، ايه الاختراع الفظيع ده. وكمان طعمها تحفه وسهله قوي، يعني مكوناتها سهله جدا. بس فاعملوا لي فولو في الاماكن التانية عشان تشوفوا الوصفات. بس كده، وفيديو النهارده هيكون خلص، واشوفكم في فيديو جديد وفلوج جديد وافكار جديده وروتين جديد. والحمد لله تاني على نعمه اليوم العادي. احمدوا ربنا وحسوا واستشعروا كده بالنعم اللي احنا فيها، عشان احنا والله غرقانين في نعم ربنا. فاللهم لك الحمد يعني. واشوفكم في فلوج جديد. سلام.